بسم الله الرحمن الرحیم۔ अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة، هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة، هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة، هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة، هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة، هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة، هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة، هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة، هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة، هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة، هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة، هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق
والفتوحات في كل ساعة هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير.